إلهي رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حواسا مسلمة مرتين بجا مدن إسنين جتشو بربادا مالني جدوفيس أستاذ رايا أبا متسا كالستيسا سدومي سديتفا قلقلا هرآساتي أفر بودا رمضانا كد أفر قد يسيتي جرا كالستين كن هدو كان نمتي تولودا نشيدان كن هويدان كان إيغاماتي توري أكما إيغاماتي توريس كالستي جسبائي كان نمتي تولودا مي ولين إلهي ربي يا مولانا انسي مالي مالكين ينتانا قلوك بقولك قرانا يا موتي ولانا إلهي ربي يا مولانا انسي مالي مالكين ينتانا ندابي قادي سيمانا يا موتي ولانا إلهي ربي يا مولانا انسي مالي مالكين ينتانا قلوك بقولك قرانا يا موتي ولانا إلهي ربي يا مولانا إيغان خالستيني أستاذ رايا أبا متسا سدومي سدي تفاني irraa muraasni isaa kana fakkaata jechuudha. Hawaasa keenya gootummaan isaas yeroo ni gadhiifame asumaan irraan kan isin biraan gahuu ta'a inshallah. Ati muraasa keessatti kan isin biraa qaqqabsiifnu ta'a inshallah. Nu eeggadha asumarraan like share waliin gochuun wal biraan ga'a isiniin jechuu barbaada. Salaamu alaykum.